باكر من ترد ندمان يا ويلك، بحبك مثلت دارين، ولك وديت السما تراضيك، جا شتريد اوديلك؟ امس قلت لما اريد انساك، قالت يمه شد حيلك، تالي تكض علي غربيل وانا كنت اشيلك. الما ينعد بعد ويانا لا ينعد، الما يندل طريق الليل ويطرت الفجر يبرد، الما يمتد جسر للناس فوق الضوع لا يمتد، الفرغ روحه لو ما خان بجفوفه انقلب معضد، الزرع لو صافر يجازيك والمرواح مش يشهد، المنجل يا معيش ناس رغم ما هو قلبه اسود، الشبك من النصب بالقاع بس التمه يتسرد، اللي يحط بسلف ويخون يتفرهد، اللي يقول لك صرت فوقك قل له اقعد، الما يتعرفه ما يشلون من يركد، الزلمه تعرفه زلمه، الما يتعرفه ما يشلون، القاعد والقهوجي عبره لا يقعد، الزلمه تعرفه زلمه شلون من يتريس الديوان وبنص الزلم يقعد. أحبتي الأفاضل، ناسي وأهلي، مدينة الصدر، كل الحب والتقدير والاحترام. أني فخور جدا، لكن أكو أمانة والشيء بالشيء يذكر. راسه على طار سمير يا الأول يا الأول. سيد رفعت تحياتي إلى، يقول الصدارة انحسمت العركة على رقم 2 كشاعر. أنا أقول سمير شاعر، وشوفوا الثاني شنو. يا الأول حتى بالتشييع لا تهتم، سمير جنازتك تنقط شعر مو دم. يا الأول حتى بالتشييع لا تهتم، سمير جنازتك تنقط شعر مو دم. انت اول قصيدة من الصدر تنشم، الراد يصير مثلك خله يتحلم، اكو غيرك تنازل للحكي وسلم. البعض قالوا سمير ايش سوى وش قدم، دخي بطلون دخي بطلون، بس انت بقضية حسين واقف وقفه ومحزم. ما ردناها تخلص هيك وياكم، وحق كاظم القاطع ما نسيناكم، ودينا سمير يقلكم تحضرون، عوفوا المقبرة راح نتلقاكم، كنت اسيادنا ويانا تتمشون. خادم خادم الك، ما ردناها تخلص هيك وياكم، وحق كاظم القاطع ما نسيناكم، ودينا سمير يقلكم تحضرون، عوفوا المقبرة راح نتلقاكم، كنت اسيادنا ويانا تتمشون، حطيتونا بكثر ما تعلمنا ويانا تتمشون، حضرتونا بكثر ما تعبينا، كنتوا على المنصة صدر وانتقلون جمهور المدينة كملوا ويا انتم بعد ما بينا على المايك. شو ندور عليكم وين نلقاكم؟ ما دام انتم واحد على حساب الله، تعال التهامس. ما دام انتم واحد على حساب الناس، عمت عين التراب شلون ضماكم؟ امس بيبالكم طلعن من الحيطان، زعلن جي صور من علقيناكم، غرف سقمنا مس عبان ذا تعرسون وين اصبت غرفكم شي عيناكم، يبدوها بتعب ما جاملتوا ناس، وشققنا القصايد من سمعناكم.